نصوتيه شوية ومن بعد غادي نضيف له المرق، اما ديال الخضرة ولا ديال الحوت، ونخلي هذا الشيء يطيب مزيان مزيان مع واحد الوريقه ديال سيدنا موسى. هانتوما البنات، شوفوا هاد الخضيره طابت، دابا غادي نطحنها كامله. واحد الريحة فيها، هذه هي اللي كتعطينا la base ديال، عمرتكم بالدخان، la base ديال la soupe. هانتوما درت الكروفيت والكالامار، غادي نزيد champignons noirs، ها هو صافي. هانتوما البنات زدت الما صوص. المهم ديروا اللي بغيتو نتوما، ممكن تزيدوا حتى طريفات ديال الحوت بحال هادو، انا هادو دايرة بهم بسطيله. هادشي اللي درت صافي، ال soupe غير تغلى غنطفي عليها. نسيت ما قلت لكمش، ديروا الثومه معاها. هانتوما وما كندير لهاش ال vermicelle، غنخليها غير هكا هكا صافي. البنات هانتوما شوفوا العجينة انا طلقتها هكا كتكون صافي. كنكون موجده الزيت، السميده، الزيت باش كنطلق، ماشي السميده، الفيلو نفسه باش عجنت، والزبده مذوبه ولا الزبدة pommade. صافي كندهن، انا عندي الزبدة pommade هنا. دابا نوريكم هاد الزبدة اللي كنستعمل، خطيرة بزاف. وكنديرو الفينو كنفرقو بحال المسمن العادي، نجيبها بحال هكا ونجيب هاد الجهة نعاودو ندهنو باش يجينا مورق فينو. وغادي نطوي على 3 هانتوما، ونجيب هادي لهنا وغادي نخليهم على جنب. انا غنوريكم وحده اخرى. شوفوا العجينة ما شاء الله كتعطي، اهم حاجة هي فاش العجينة كتعطيكم الطوع كتعرفوا المسمان. صافي هنا خليتهم غير على ما ساليت، ما ارتاحوا ما والو، حيت العجينة زوينة. وكنقرصهم غير شوية. غناخذوا الفرماج هكا، هكا ما كنديرش الفرماج لداخل باش ما يتلصقوش، يتنفخوا لينا يجيو زوينين. كما قلت لكم موتزاريلا ولا الفرماج العادي. انا غادي نجمع وحده نوريكم. دابا درنا الفرماج، غنزيد لها الفرماج من هادي، نشدو هكا، نشدوها من هنا وكنشدو هكا، نشدوها من هنا وهكا صافي. وكندير لها عاوتاني، شوفوا بالزربه داكشي، وندير لها الفرماج عاوتاني من الفوق صافي. ما كنقرصوهم ما والو، بغيتو تقرصوهم شوية قرصوهم شي شوية ماشي مشكل، ولكن راه كيجيو مورقين ومنفوخين. انا سخنت الفران على 400 غير على ما يسخن مزيان وغادي نخشيهم صافي. الناس هذا الخليع اللي صاوب، شوفوا ما شاء الله كيفاش كيتنفخ وسط الفران. شوف شفتوا ها انتوما بدا كيتقرمش. غادي نشوفوا من التحت واحد المغرفه اختي الله يعطيك السر، شوف ولا spatule، لا spatule هذيك ديال هذيك، نشوف واش بدا كيتحمر. مازال ما كيتحمرش، نخليه يزيد شي شوية عاد ندير ديال الفرماج. انا نوريكم البنات اش غنوريكم، اش بلاتي تحيد الدخان بلاتي. ها انتوما شوفوا ما شاء الله هذا، شوفوا شفتوه كيتنفخ كيجي غزال غزال غزال. هذا انا من المسمن ولا الملاوي اللي كيعجبوني في الفران، هذا ديال الفرماج كنحمق عليهم. دابا تشوفوا كيجيو فاش يسالو الكعب كيجيو. عجيبين فنين. البنات هادو ديال الخليع شوفوا كي دايرين، كيطيبوا غزالين في الفران. شوف مورقين فنين سخان بزاف بزاف. درت ديال الفرماج دابا يطيبوا حيت يوجدوها، انا غنشاركهم معاكم. شوفوا البنات المسمنات ديالنا كيفاش كيجيو، ها نتوما شوفوا كيجيو غزالين بزاف. والصراحة الله موتزاريلا ما عجبنيش من الفوق، فاش كندير الايضه ما عجبتش قبيلة نحكو، فاش كندير الايضه تيعجبني من الفوق، تيعطيهم واحد اللون واعر بزاف. ها هما كيجيو بحال مصوبينهم بال pâte feuilletée، فنين فنين فنين. غنصوب les croissants باللوز. ها هما هاد ال sirop كيعطيها مذاق غزال، نبارطاجيهم معكم شحال هادي. و كيعجبوني هاد الصغيورين في رمضان، هادو كنشريوهم من ال supermarché. وهنا موجده الكريمة ديال اللوز، ها هي صافي انا غنبدا فيها. نتوما كنشد ندير هكا شوية د الكريم بحال هكا وغادي نكمل حتى نسالي. فاش كندير من هكا ندير عاوتاني شوية غير خطيط من الفوق باش كنلصقوا عليها لهنايا اللوز صافي. كنديروهم في الفران كيطيبوا 15 دقيقة باش يبقى لنا ديك الكريمة معلقه صافي. دابا هادو غندير اللي غندير باللوز، غندير باللوز ودابا هاد la crème ديال اللوز اللي بقات هنايا غنزيد عليها noisette ولا نزيد عليها قهوة، مازال ما قررتش في دماغي شنو غادي ندير. صافي البنات ها هما صوبتهم دابا على هاد الشكل هذا. فاش كنديروا la crème في ال poche كتجينا ساهله، ما كنجلخوش يدينا بمعلقه وهادي، وحتى كنسربيو علينا. صافي دابا الفران 180 درجه اللي هي 350 360، 15 حتى ل 20 دقيقة غير يشد راسو كيطيب داك البيض تيتعقم، ولكن خصو يبقى هكا رطب معلك باش كناكلوه كتجي ديك التعليكه لداخل زوينة. كيف ما قلت لكم ها هما les croissants توجدوهم، تعمروهم ب la pâte d'amande وتخليهم فوق ماش بغيتوهم طيبوهم. وتا واحد الحاجة la pâte d'amande زيدوا عليها حتى ال pistache، زيدوا عليها الشوكولا، زيدوا عليها اي حاجة كتبغيوها، القهوة، اي حاجة كتبغيوها وديروها. المهم خصهم واحد 5 دقائق اخرين. ها هما البنات les croissants ها هما ديال اللوز، هادو ديال ال noisette، درت لهم كريم ديال ال noisette من الفوق.